وأطلب منك إيدي الأنسة نايا. الحب ما بيعرف وقت، بيتخطى كل الحدود. بس لو كان بحق لي اتدخل كنت قتلته. أستاذ كريم في المستشفى. شو؟ لعبة الموت يومياً 8:30 المساء على LBCI وال LDC.